كافي. طبعا علي عن أبي عن ابن أبي عمير عن عمرو بن أزينة عن زرارة قال: جاء عبد الله بن عمير الليثي إلى أبي جعفر فقال له: ما تقول في متعة النساء؟ إيش تقول في متعة النساء؟ ها؟ إيش تقول في متعة النساء؟ فقال: أحلها الله في كتابه وعلى لسان نبيه. حلو، المفروض دلوقتي صارت حلال. أحلها الله في كتابه وعلى لسان نبيه صلى الله عليه وآله، فهي حلال إلى يوم القيامة. تمام كده؟ تمام كده. فقال: يا أبا جعفر، مثلك يقول هذا وقد حرمها عمر ونهى عنها. واخدين بالكم فين حرمها عمر؟ ماذا قال؟ فقال: فأنت على قول صاحبك، يعني أنت على قول عمر، وأنا على قول رسول الله. يا سلام، يعني المعصوم الحين أحل المسألة كلها على إيه؟ قال له: لا، أنت على قول عمر بن الخطاب وأنا على قول رسول الله. تمام؟ ده اللي بيقول الكلام ده مين؟ أبو جعفر الباقر. فقال له: فهلم ألاعنك أن القول ما قال رسول الله وأن الباطل ما قال صاحبك. تمام؟ هنا بيقول له إيه بقى؟ فأقبل عبد الله بن عمير اللي هو مين؟ الراوي حشر المعصوم. فقال: يسرك، خلي بالك، هو من شوية بيقول له إنها حلال والرسول حللها وماكو مشكلة. فيقول له: يسرك أن نساءك وبناتك وأخواتك وبنات عمك يفعل، يعني يسرك أن نساءك، كل النساء الخاصين بك طبعا، نساءك وبنات إخواتك وبنات عمك يفعلن المتعة، يتزوجون متعة. يقول: فأعرض عنه أبو جعفر حين ذكر نساءه وبنات عمه. حبك الله يا طيب. طب نفهم من الكلام ده ايه يا اخوان؟ نفهم من الكلام ده ايه؟ نفهم من الكلام ده، نفهم من الكلام ده يا جماعة الخير أن جعفر الصادق لم يقبل المتعة على أهل بيته وقبلها في أعراض الشيعة. يعني حلوها لنا، حلوها لنا.